طبعا القماصل اللي نوفرها لكم احنا مو قماصل تمشيه حال، القماصل اللي نوفرها لك قماصل راح تكون عمر، قماصل راح تكون مبطنه، قماصل راح تكون سعرها مناسب وموديلاتها تجنن وكوريا. طبعا جاي لك اربع موديلات اللي راح تكون قياساتها محير من 6 سنوات لحد 18 سنه، سعرها حيكون 20,000 مبدئيا. السعر تحطيم يعني، بس باعي الموديل الاول، باعي الشغل مالته، باعي الترتيب، بس باعي الحجم مالته. هذا الموديل راح يكون كوري كله مبطن. طبعا المجمع الوحيد بالعالم يوفر لك هيك قماصل كوريه وبهاي البطانه. بس باعي بطانه ثلاث طبقات، اربع طبقات، زنجيل، كبوس. باعي الترتيب مالته، الكبوس نقدر نخصره بهذا الشكل. باعي الترتيب اللي هنا راح يجي، وسعرها يكون فقط 20,000 دينار. هاي القمصله مو تمشيه حال، هاي القمصله راح تكل وياك عمر كامل. باعي سعرها يكون 20,000. تعال شوف الموديل الثاني، باعي الترتيب مالتها، كلها قماصل مبطنه، سعرها مناسب. اتحدى اي واحد يبيع لكم بهذا السعر. باعي ركزي لي على البطانة مالتها، باعي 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 الشغل، باعي الترتيب، باعي الكبوس مالتها. انا اشوف لك الظهر. سعرها ايش قد؟ سعرها 20,000، ما حد يبيع لكم بهذا السعر. باعي الموديل يجنن، سعره يجنن. طبعا هذا راح يكون كبوس مالته راح يكون هودي. باعي باعي الترتيب مالته، نفتح لك البطانه، انا احب البطانة مالتها. باعي باعي الترتيب وباعي الظهر. هذا الموديل راح يكون سعره فقط 20,000. وباعي هذا الموديل الاخير، القياسه محير. طبعا هذا حتى انا يلبسني. باعي التفاصيل مالته، راح يكون كبوسه، باعي كبوسه بهذا الشكل تحت الزنجيل، تشوفين الشكل مالته والترتيب مالته. هاي القمصه راح يكون سعرها 20,000، كمية محدوده. اذا تشوفين الفيديو قبل طلبي او تجين المجمع تاخذين هاي القطع المميزه.